السلام عليكم اصدقائي، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة طوب هميزات. اليوم جبنا لكم العروض ديال بيم بالنسبة ل 14 نوفمبر، وجبنا لكم عروض مميزة بسعر مناسب. خليكم معنا حتى الاخر باش نتعرفوا على جميع التفاصيل مع الاسعار. غادي نبداو العروض ديالنا بهاد الماطله هذه ديال شخص واحد. هاد الماطله جاية بقياس ديال 90 على 190 سنتيمتر، وعندها سمكة ديال 26 سنتيمتر، العرض ديالها 26، وكتعطي دعم نصف صلب باش ارتاحوا مزيان في النوم. وفوق هادشي فهي مضادة للحساسيه ومصنوعه من واحد القماش والالياف البوليستر بجوده ممتازة. والاجمل من هذا عندها واحد الضمانة ديال 5 سنين. وبالنسبة للثمن ديالها 600 درهم، 12,000 ريال. وجايبين هاد المخيدات هادو اللي الثمن ديالهم 50 درهم، 1000 ريال. dimensions ديالهم 70 على 45 سنتيمتر، وكيوزنوا 500 كيلو، 500 غرام. كاين هاد المصباح هذا على شكل بنانه، وفيه رسم على شكل وجه زوين. الثمن ديالو 25 درهم، 500 ريال. كاين عندنا هاد البيجامه هذه بالنسبة للعيالات اللي كيكونوا les tailles ديالهم small، medium، large، XL. الثمن ديالهم 70 درهم. كيبانوا في الصورة باللي البيجامه ما غاديش تكون ديال البرد، كتبان ليا باللي باردة شوية. غادي يجيبوا بيجامه حتى البنيتات الصغار، الثمن ديالهم 50 درهم، 1000 ريال. غادي يكون في هاد la couleur saumon، وهيكون في الموف وفي l'orange. كاين عندنا هاد المفك الكهربائي المرن من ابريلا، خفيف اليد وسهل في الاستعمال، كيعطيك القوة والدقه في كل خدمة. فيه بطارية قابله للشحن كتدوم بزاف، ومعاه ضوء LED باش تشوف مزيان حتى في الاماكن المظلمة. وكاين حتى مؤشر كيبين لك واش ال charge مازال ولا خاصو يتشارجا. كيجي معاه بزاف ديال الرؤوس باش تكون واجد لاي حاجة. الثمن ديالو 100 درهم، 2000 ريال. كاين عندنا هاد البطارية الشحن السريع من la marque ايرون بسعة ديال 10000 ملي امبير، خفيفة وسهلة في الحمل، كدعم الشحن السريع حتى 22.5 واط. معاها 4 ديال الكابليات مشدودين في نفس البلاصة باش ما تحتاج حتى شي سلك اخر. فيها شاشة رقمية كتبين شحال ديال la charge، وكتقدر تشحن بها حتى 4 الاجهزة في مرة واحدة. كل هذا بثمن ديال 120 درهم، 2400. كاين عندنا هاد الشاحن اللاسلكي مع ضوء ال LED، كيخدم بحال اللامبه و chargeur في نفس الوقت. تقدر تشارجي تليفونك بلا كابل وتستافد من ضوء دافئ وراقي في الليل. الثمن ديالو 70 درهم، 1400. كاين عندنا هاد ال vase هذا اللي طويل وفيه les motifs ديال وراقي ديال الشجرة، الثمن ديالو 80 درهم، 1600. وكاين عندنا هذا اللي صغر منه بشوية، الثمن ديالو 60 درهم، 1200، في ال motif ديال les fleurs. عندنا هاد ال boîte de rangement كيجيو فيها 3، وحده العرض ديالها جوج، العرض ديالهم 14 سنتيمتر، وحده العرض ديالها 28 سنتيمتر. الثمن ديالهم 35 درهم، 700 ريال. وكاين عندنا هاد ال boîte de rangement كبيرة، العبار ديالها 44 سنتيمتر على 22، في العلو 33 سنتيمتر. الثمن ديالها 40 درهم، 800 ريال. كاين عندنا هاد اللعبة هذه électroménager، الثمن ديالها 120 درهم، 2400 ريال. كاين عندنا هاد table de maquillage pour les filles، الثمن ديالها 150 درهم، 3000 ريال. كانت ب4000 وداروا ليها برومو ولات ب3000 ريال. كتجي فيها table وكرسي وكيجيو فيها مكياج. غادي نختموا العروض ديال هاد السيمانة هادي بهاد الدمية هادي اللي الثمن ديالها 70 درهم، 1400. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، ما تنساوش تبارطاجيوه مع اصحابكم وتشاركوا على القناة. فيديو جديد ان شاء الله.